تحذير لكل الأمهات اللي بتعاني أطفالها من الشخير خلال النوم أو من مشكلة التنفس الفموي خلال النوم. إهمالك لهي المشكلة ممكن يسبب قصر بنمو الطفل، بالإضافة إلى تطاول بالوجه أو مشكلات تتعلق بالتعلم والذاكرة. والسبب هو نقص الأكسجين وتدفق الدم إلى المفاصل وإلى الدماغ. هذا النقص رح يأثر على هرمونات الطفل وعلى هرمون النمو بالذات ونمو هي المفاصل، وبالتالي تأخر نمو الطفل، بالإضافة إلى تغيرات بشكل الوجه وتغيرات بسلوك الطفل، بإدراك الطفل، وبتوصيات عادة بإجراء غسيل أنفي للطفل بالسيروم المالح أو مراجعة الطبيب للتأكد من عدم وجود ناميات أو أي زوائد لحمية موجودة بالأنف بتعيق تنفس الطفل. ابنك مسؤوليتك. دمتم بخير.